ومساء الورد على حسب وصول الفيديو ليك. حلقة النهاردة هتكون دموية شوية. هنتكلم عن شخصية رعبت العالم حرفيا. هنتكلم عن شخصية اشتقت منها أفلام وروايات ومسلسلات. هنتكلم عن شخصية أول ما يجي اسمها تيجي في دماغك توبيت. النهاردة هنتكلم عن دراكولا. دراكولا شخصية اتكتبت في رواية اسمها دراكولا، اتكتبت للكاتب برام ستوكر، وده كان من سنين، ودي كانت أول ذكر ليها في الروايات. لكن الناس كتيرة ما تعرفوش إن دراكولا ده شخصية حقيقية، فعلا حقيقية، لكن مش الشخصية اللي بتمص دم الناس والشخصية اللي بتنام في تابوت وبتنام متشقلبة وبتموت من المياه المقدسة. لا، هو شخصية كان اسمه الأمير فلاد الثالث، حاكم ولاية وليشيا، حاكم ولاية وليشيا عن مقاطعة ترانزلفانيا. ابتدت الحكاية لما أبو فلاد الثالث اللي هو اسمه فلاد الثاني حاكم ميليشيا ساعتها انتزع منه حكمه عن طريق بعض الأمراء اسمه أمراء البيار، وراح الحاكم فلاد الثاني للسلطان مراد الثاني. هيبقى فيه كلمة الثاني كتير قوي في الحلقة دي، مراد الثاني ومحمد الثاني وفلاد الثاني، فاستحمل بعض. راح فلاد الثاني للحاكم الدولة العثمانية ساعتها السلطان مراد الثاني، وساعتها الدولة العثمانية كانت في أوج قوتها جدا، كانت تقريبا مسيطرة على 3/4 أجزاء العالم. فراح يستنجد بيه علشان يبعت معاه قوة عسكرية علشان يسترد ملكه في ولاية وليشيا في ترانزلفانيا، في مقابل ان هو هيبقى ولاية تابعة للدولة العثمانية، وان هو ان هو يدفع الجزية بانتظام. ودليل على حسن نيته وعلى ولائه للدولة العثمانية قدم ولدينه الاثنين فيلاد ورادو للسلطان محمد مراد الثاني ان هو يعيشوا مع ابنه محمد الثاني اللي هو محمد الفاتح اللي فتح القسطنطينية بعدين. وافق السلطان مراد الثاني ان هو ياخد ولدين فيلاد الثاني اللي هو فيلاد الثالث ورادو ان هم يعيشوا معاه، وعايشوا فعلا في القصر بتاعه مع ابنه الامير محمد، ما كانش لسه سلطان، كان ابنه الامير محمد الثاني، وعاشوا فعلا في الدولة في القصر بتاعه مع الأمير محمد الثاني، ورادوا اعتنق الإسلام فيما بعد. وبالفعل خد فلاد الثاني قوة عسكرية من الدولة العثمانية، وراح لولاية وليشيا تاني واسترد حكمه وفضل أمير عليها لفترة من الزمن. وبمرور الزمن الأمراء تاني بتوع البيار اتجمعوا تاني وقدروا إن هم يقتلوا فلاد الثاني، وكمان يسروا أخو فلاد الثالث اللي هو الأخ الكبير ليه، أسروه وقتلوه، وفي ناس كتيرة جدا بيقولوا إن هو ودفنوه بالحياة. بعد كده طلب فلاد الثالث اللي هو الابن الاكبر لفلاد الثاني اللي هو دراكولا دلوقتي، طلب من فلاد الثالث من السلطان، كان ساعتها بقى السلطان محمد الفاتح، من السلطان محمد الفاتح ان هو ياخد قوة عسكرية ويروح يسترد ملكه من الناس اللي خدوه من ابوه. وبالفعل وافق السلطان محمد الثاني ان هو يديله قوة عسكرية وراح بيها علشان يسترد ملكه من امراء البيار. وبالفعل استرد الملك من امراء البيار وطردهم بره المدينه، ولكن ما عادش كتير، قعد شهرين والامراء دول رجعوا تاني بقوه عسكريه وخدوا منه الحكم. بس ساعتها فلاد الثالث ما حبش ان هو يرجع للدوله العثمانيه، بل بالعكس اعلن تمرده عليها وراح لملك المجر وطلب منه ان هو، ساعتها كانت المجر ضد الدوله العثمانيه، وراح لملك المجر وطلب منه ان هو ياخد قوه عسكريه ويرجع ياخد حكمه تاني من امراء البيار. وبالفعل حاكم المجر مد ايده يد المساعده واداله قوه عسكريه كبيره جدا، ورجع واسترد عرشه تاني من امراء البيار. وفي اللحظه دي كانت لحظه تحول كبيره جدا في حياه فلاد الثالث، لان هو اعلن عصيانه على الدوله العثمانيه واعلن تمرده عليها. واول حاجه عملها اول ما استرد ملكه للمره الثالثه من امراء البيار، قال ان احنا عايزين نعمل وليمه كبيره ومأدبه صلح ان احنا نتحد فيها كلنا قدام الدوله العثمانيه. وبالفعل امراء البيار رجوا من الوليمه ديت، بس هم فوجئوا ان هم اتقبض عليهم واعدامهم كلهم على الخازوق. ايوه، على الخازوق، لان فلاد الثاني كان بيحب جدا طرق اعدام غير نزع الاحشاء والحرق حيا، وان هو يسلخ الناس وان هم يغليهم بالحياه. كان اكتر موضه بيحب يموتها الناس اللي هو يعدمهم على الخزو. انقلب فلاد الثاني على الدولة العثمانية وما بقاش يدفع الجزية، بس السلطان محمد الثاني بقى أرسل له بعثة قبل ما يبعت جيش، أرسل له بعثة دبلوماسية عشان يتكلموا معاه، اللي هو الرسل بتاعته، اللي هو أنت خرجت عن الدولة العثمانية، احنا بنطالبك إنك ترجع تاني. لكن فلاد الثاني كان رد مش حلو جدا على الدولة العثمانية، إن هو كان أما قابل الدولة المبعوث للسلطان محمد الثاني اتكلم معاه بأسلوب غير لائق وطلب منه إن هو يخلع العمامة بتاعته.
بس الرسل بتاعت محمد الثاني رفضوا ان هم يخلعوا العمامه بتاعتهم، لان دي تعتبر مهانه للدوله العثمانيه، وقال له لا انا مش هخلعها. فهنا في فلاد الثالث قال له خلاص انت مش هتخلعها طول عمرك. من قبل ما ياخد باله من الكلمه دي المبعوث، كان الحراس بتوع فلاد الثالث قبضوا على الرسل بتوع الدولة العثمانية ومسكوهم وربطوهم، وبالفعل جاب مسامير فلاد الثالث ودق العمة بتاعت المبعوثين دول في دماغهم، وما موتهمش، هو دقهم بالمسامير وثبتها في دماغهم. لما رجع المبعوثين دول للدولة العثمانية تاني، السلطان محمد الفاتح عرف اللي حصل لهم وغضب جدا جدا جدا، وأرسل سرية من 20,000 مقاتل علشان يهجموا على فلاد الثالث وياخدوا منه الحكم ويجيبوه عشان المحاكمة قدام السلطان. ولكن السفاح فلاد الثالث كان عارف باللي هيحصل، وعمل كمين كبير جدا لل20,000 مقاتل، وقبض عليهم كلهم وأسرهم، وقتل 20,000 مقاتل في منظر مهيب على الخازوق. تخيل بلد كاملة فيها 20,000 مقاتل اعدموا على الخازوق. هنا محمد الفاتح قرر ان هو بنفسه يهجم على السفاح فلاد الثالث، لكن اخوه رادو كان ساعتها امير السلطان محمد الفاتح، قال لا انا اللي هقود الجيش، وبعت فعلا اخوه رادو بجيش اكتر من 60,000 مقاتل، وراح علشان يقضوا على السفاح دراكولا. من ساعتها طلع عليه اسم دراكولا، يعني الملك المخزق، اللي هو الملك اللي بيموت بالخوازيق. لكن لما دراكولا عرف ان اخوه جاي له بجيش تعداده 60,000، هرب ناحيه المجر. بس هو كان ناسي ان ملك المجر ما كانش مرحب بيه، لكن قبض عليه ملك المجر وحبسه في المجر. وبالفعل مسك رادو ولايه ولاشيا تبع ترانسلفانيا، وفضل حاكمها لحد لما مات رادو بعديها بكام سنه. وطلع امير دراكولا من السجن بعديها علشان يسترد ملكه، لكن السلطان محمد الثاني كان عارف ان هو يعمل كده، وقبض عليه فعلا وقدمه للمحاكمه واعدمه بالجرائم اللي عملها. اتقال على في وثائق ألمانية تبع عن دراكولا ان هو اعدم قرية كاملة، اكتر من 30,000 بني ادم، راجل طفل عجوز كهل ست، اعدمهم كلهم على الخازوق في منظر مهيب لمجرد ان هو يخوف اعدائه. اتقال عن دراكولا دوت ان هو كان بيعلم معارضيه والاسرى الحرب واي مجرم على الخازوق وهو قاعد بيتناول غدائه، بل بالعكس كمان كان احيانا بيغمز العيش بتاعه في دم الضحايا بتاعته وياكله. عشان كده اتقال عليه دراكولا مصاص الدماء. قبل نهاية الحلقة أحب أعرف منكم لو أنتوا عندكم أي آراء تانية عن شخصيات تانية نقدر نتكلم عنها، لو أنتوا تعرفوا أي معلومات عن الأمير الدموي ده دراكولا، لو أنتوا بترشحوا أي حاجة نتكلم فيها أحب أراها منكم في الكومنتات. ويا رب دايما كده أشوفكم على خير، وكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة. أشوفكم دايما على خير. سلام.